أكيد واجهت في أحد الأيام إنه جهازك كان بطيء كثير لدرجة إنه أنت مش عارف تشتغل عليه من كثر ما هو بطيء، وقد ما هو بطيء أنت مش قادر حتى إنك تعمل، مجرد إنك تفتح البرنامج رح يطول كثير معك، ممكن ياخذ معك 10 دقائق أو ربع ساعة أو حتى نص ساعة على بال ما يفتح البرنامج. بهذا الفيديو إن شاء الله بدنا نعرف كيف بنقدر إن نخلي الجهاز يشتغل بطريقة سلسة ويبطل بطيء. يعني في أشياء بسيطة لازم تكون عاملها علشان الجهاز يبطل بطيء أو علشان تسرع الجهاز. تابعونا بهذا الفيديو. اهلا وسهلا فيكم من جديد. طبعا اذا اول مره بتشوفني، انا اسمي عبد القادر مقدادي وبعمل دروس وبحكي طبعا اكثر عن التصاميم، ونعمل شويه فيديوهات عن التقنيه مثل الكمبيوتر. واذا عجبكم طبعا محتوى القناه تقدروا تشرفونا عنا في القناة. أهلا وسهلا فيكم وتشتركوا عنا في القناة. طيب إذا من غير ما نطول عليكم، في أشياء لازم نكون عاملينها قبل ما إحنا نشتغل على الجهاز، لأنه بتكون أنت عبارة عن إنك بتكون فاتح ملفات قبل أو برامج قبل وهي أصلا شغالة، ما زالت شغالة، فهاي لازم تعملها ديليت. كيف بدنا نعملها ديليت وكيف بدنا نفوت على هاي الملفات؟ خلينا ننتقل للكمبيوتر ونعرف كيف نقدر نحذف هاي الملفات. بداية انت اول ما تبدأ او اول ما تفتح الكمبيوتر تبعك بيكون بطيء زي ما حكينا. اول اشي علشان تحذف الملفات اللي بتكون شغالة وملهاش داعي تعمل ستارت وحرف الار. اول اشي نطبعه اللي هي كلمة ريسنت، نطبع كلمة ريسنت وبعدين نعمل اوكي. هاي الملفات طبعا كلها عبارة عن ملفات مفتوحة من قبل، ولكن لازم تحذفها لانها عاملة حمل ثقيل على الجهاز. فبنعمل كنترول اي والشيفت وديليت، هيك انحذفت. نعمل طبعا اكس، نعمل مرة ثانية كنترول ار وبنكتب %temp%، نطبع %temp%، بعدين نعمل اوكي. برضو نفس الشيء. طبعا انا بحذف اول باول، هي بتكون عندك ملفات كثيرة، يمكن 200 او 160 ملف حسب انت شو بتكون فاتح قبل الملفات قبل، فبتكون كثير. انا طبعا لاني بحذف اول باول فلذلك بتكون عندي قليلة. بنعمل كنترول اي شيفت وديليت، نعمل انتر، نطلع كمان مرة نعمل ستارت مع حرف الار، والمرة هاي نستعمل temp فقط، temp لحالها من غير %temp فقط لحالها. بنعمل اوكي زي ما انتم شايفين. يعني حتى مع اني انا بمسح اول باول الا انه في كمان ملفات لازم تنحذف. نعمل كنترول اي شيفت وديليت، نعمل يس، تقريبا 90 ملف، نعمل يس. إذا بتطلع لك هاي الرسالة بتعمل do this for all current item، بعدين skip، نعمل X. طبعا إذا ضلت كم من ملف، هاي بتكون ملفات اللي أنت فاتح عليها أو اللي بتستعملها الآن. الآن مرة ثانية بنعمل start وحرف الR. زي ما حكينا استعملنا بس الtemp والpercent temp والrecent، الآن بنستعمل اللي هي prefetch. نعمل اوكي، نعمل كنترول اي شيفت ديليت، تقريبا 101 ملف موجود، نعمل يس. طبعا زي ما حكينا اذا في اشياء ما بتنحذف نعمل do this for all current items بعدين skip. وهيك طبعا تتأكد انه جهازك خالي من اي ملفات مفتوحة من قبل. طبعا في بامكانك كمان تعمل Alt Control وديليت، البرنامج اللي انا بسجل عليه الشاشة اللي شغال، وباقي الاشياء المفتوحة فهي تم اغلاقها او تم مسحها علشان يكون الجهاز سريع. وبس هذا كان كل شيء لليوم. ان شاء الله تكون استفدتوا من هاي الحلقة. وانا بعرف انه في كثير منكم بيعاني من هاي المشكلة، انه الجهاز بيكون مثلا شاريه جديد ولكن بيعاني من مشكلة انه الجهاز صار بطيء فجأة.
فان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، واذا عجبكم طبعا الفيديو ما تنسوا تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب القناه، ونشوفكم فيديو جديد. سلام.